ايليا، اخاف من اروح ما يصير شغل اخويا. انت قلت لها؟ بس يريد يحكي وياك سيدي بلا زحمه. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله بالخير. الله بالخير يا ناس. دواكم الله، الحمد لله على سلامتكم، شرفت، اهلا وسهلا بكم. امروني، كلكم بخدمتكم ان شاء الله، الله يحفظكم ويسلمكم. سيدي، انا عندي شهيد اخوي. أي. هذا السلطان جابه وياي يا سيدي. ايه، هذا اختي بالانفجار عجز 100% مشلول، لا بيده لا. إيه، انا عندي 50%. نفس الانفجار سيدي. انفجار وين باليوم؟ بالانفجار طبيت على بيت ابن عمي حزامي سيدي. ابويا 70%، انا 50%، هذا 100% مشلول. اخويا شهيد، هذا ابويا، هذا امي فقرات 80 براغي. هذا ابويا هم نفس الحاله، ما يقدر يجي، هذا كله بلاتي، هذا ابويا جن. الحمد لله رب العالمين. خدمتك. هذا مربي. خدمتك ان شاء الله، وصلت واللي جايبي ان شاء الله تاخذه وترجع واحنا بخدمتك. والله من 11 طالع سيدي، هذا قتيل ما يقدر، قوه جايبه، هذا اختي. ليش جبتها وياك؟ ما إيه، قلت يحتاج. له خلني نشوفه. لا ما يخالف. شوف بيده كله مزود والله من اعرف، لا والله انتم تجون كافي، بل ليش تجيبها وهي تعبانه وتجيبها منك لهنا؟ والله. ليش ساعه طالعين؟ والله من 11. 11؟ بالليل. بالليل؟ والله لا. لا ما يحتاج. مدده لا. بالسياره. لا، انتم جايين يكفي. انا همين عندي سيد شهيدين، اخوتي اثنين من عسكري. شهداء اثنين؟ ب 2014. هم نفس إيه، قرايب، نفس الحادثه لو غيرها؟ لا، انا اخوتي كان عسكريين بالتحرير، استشهدوا. 2014 15. وانت وين تداوم هسه حاليا؟ ناصر يا سيدي. بالناصريه بالاتحاديه؟ اي. بس يريد يحكي وياك سيدي بلا زحمه عليك. زين. الله بالخير، الحمد لله على السلامه. الله يسلمك. 8 سنوات ما قدرت اقدر اتحرك. اي، و10 سنوات هم تحسنت شوي، هسه احسن يعني. هسه احسن؟ اي. الحمد لله. بيده مقطوع. بس ايدها هي، نعم، ايديها ورجليها. عندي علاج فيزيائي. بس ما اقدر اروح. ما تقدرين تروحين، شنو السبب؟ السبب غالي، كلش غالي. على الله عليه سيدي. خدمتك وخدمتها خدمتكم كلكم ان شاء الله. والله سيدي. وشرفتوا. بيك شاء. وصلت لوزارتكم وناسكم واخوانكم ان شاء الله وخدامكم. رحمه الله. فالله يقدرنا ان شاء الله ونكون بخدمتكم. شلون سيدي؟ ان شاء الله اللي جيتوا به ان شاء الله سيدي، ترجعون إحنا به. جاي على الله عليه سيدي. صار. حالة إنسانية سيدي. صار خدمتكم ان شاء الله. خلاص، هاي راح تولى الموضوع شخصيا وخلي الاخوه من يكملون يعطوكم خبر. سيدي، اخاف من اروح ما يصير شغل اخويا. يا الله. كوني مرتاح ان شاء الله، اللي جيتي بيه راح ترجعين ان شاء الله تسمعين اخبار طيبه. ان شاء الله. ان شاء الله. عن قريب ان شاء ان شاء الله عن قريب جدا، مو بس عن قريب، وبخدمتك. الله يحفظك سيدي. حبيبي، شرفت، وسلام وتحيات للوالد، الله يحفظك. كيف سنة. حبيبي، شكرا لك، الله يحفظك. شكرا لك، شرفتي شرفتي، كوني مطمئنه، كوني مرتاح. الله. انا اتولى الله الموضوع. يوفقك. الله يحفظك اخت عزيزه، شرفت والف هلا بيكم.